والله الا ناقص 2000، لكن انا سقسيت في البرج قالوا لي 6000. ايه هنايا 4000. ايوا لاباس، ناقص 2000 فرنك. وهذا الكويس؟ ثاني هذاك 3000. 3000. ايه. ناقص 1000 فرنك. والله على ما نجي نسكن في السبسيد ولا ايه. كيفاش؟ مرحبا والله مرحبا. ونجي نسكن في السبسيد باش ما نستقروا هنا عندكم خلاص. عندنا الحمد لله، هنا كل شيء كاين، خير ربي. نروحوا نشتغلوا عندنا هنا، يخصنا الاستقرار تاع البلد. ايوا نجيو. والاستاذ الكريم مرحبا، الاسم الكريم وش؟ غلام. غلام، الله يبارك. والاستاذ الاسم الكريم وش؟ غلام، انا بلدية تاع غلام. بلادي. سيدي الغلام. غلام غلام. كاين سيدي الغلام هنا. سبحان الله العلي العظيم. شوف يا سيدي، والاسم الصغير نحن غلام غلام. لا لا، اسمه ضنين، لقب ضنين. يعني الاسم غلام. غلام، اسمه غلام. وهذه نسبة إلى واش؟ نسبة إلى ماذا؟ جدنا. مثل كان ولي من الله الصالحين. ايوا هذا هو. شوف يا سيدي، هاو كان تجيب لنا خير باش يقابلوك الصحافة منا خير، وتجيب لنا مش حنايا منا. مليح الرئيس، مليح. المدير. الرئيس تجيب لنا مليح. حنايا خير يا سيدي المدير. مليح الرئيس، مليح. وسعرك الله يبارك، الالوان راك طريق فيها من رجله. شوف تبارك الله، شوف كل قالوا لي جماعة الصباح كل واحد وردي كيما هكا نتبعك، لازم نتبعك. الله يبارك يا سيدي، ما شاء الله راك مدير ثانوية تبارك الله، عندك ياسر ولا شوية؟ الله يبارك. عندك داخلية ولا ما عندكش؟ الإذاعة. نصف داخلي. الولاد يتغداو كلهم؟ كلهم يتغداو هنايا. كل الناس تغدى. البلد نحن كلهم يتغداو. من اللي جا عمي تبون قال كل شيء يتغداو. كل شيء يتغداو، كل شيء يتغداو. النقل المدرسي. النقل موجود. موجود النقل المدرسي الداخلي، وكاين كون يبغي واحد يبات يبات. اللي حبيبات كاين داخلي. كاين. ولا النقل موجود؟ موجود كل شيء. الماكلة موجودة نص داخل. موجود على واش توكلهم؟ بالك اوروبا باردة، فرماجه وحبه ماء. لا لا. ماكله. ماكله ساخنة. ياكل مسكر. ساخنة ساخنة ساخنة. الحمد لله. حس كبير هذا يا جماعة، درتوا لنا حس كبير، الله يهديك سكتوا علينا سيدي. واخبار الانتخابات هنا كيف راهي؟ ماشية ولا شوية ولا نص نص؟ قالوا لي مش ماشية، قالوا لي عندك انت قاعد الدنيا حابسه، قالوا لي جيت عند سي غلام راكده الحالة. ماشي، ولو ماشي ماشي، ما تضحكش انا معناتها ماشي الحياة. انا جاي لا باغي نطمئن. لا الحمد لله. انا عارف اللي تسبسيلت بقيت نعرف، انا بقيت نعرف الكبار القوم كيما سي غلام شحال يجيب لنا 1000 ولا 2000 ولا شحال نصور. اما المشي ان شاء الله ماشي، يعني شحال تجيب؟ 30 سي 30 40 50 يجيب سي غلام يعني. نجيب اكثر. اكثر كلمة رجال. ان شاء الله ان شاء الله. يعني 2000 ان شاء الله. 2000 كاينه. كاينه. ايوا خلاص. البلدية هذه، خاصة البلدية هذه. وهذا عرفتوا قلنا ولا ما عرفتوش؟ قالوا لي ما عرفتوش. ها؟ انا يقولوا لي ما تعرفوش، قالوا لي سي غلام ما يعرفوش. لا نعرفوا نعرفوا الرئيس تاعنا. رئيسنا ومرشحنا ان شاء الله. والمرة الجاية ان شاء الله احنا معاه بقوة، مش فانيه. ان شاء الله ان شاء الله. خدمة قوية. نكون معاكم ان شاء الله. امين. والاستاذ غلام كيف الامور تاعك؟ واش تخدم؟ ناظر ثانوية. تسمى انتم متقاسمينها بيناتكم. بلادي بلادي. تعرف انتم ها انا عرفت.